السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم البنات، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد اليوم خاص بعلاج الكحة عند الأطفال وكذلك عند يعني كبار السن، يعني جميع الطبقات العمرية. علاج فعال مجرب وكيعطي النتائج ديالو من أول مرة، خصوصا الناس اللي ما كيبغيوش يستعملوا الادويه الكيميائيه مثلا الانتيبيوتيك او لا يعني المضادات الحيويه وكيبغيو يتعالجوا بطريقه طبيعيه. فهاد الوصفه اللي غادي نقدم لكم اليوم ان شاء الله فهي وصفه ناجحه مجربه وكتعطي نتائج فوريه كيف قلت لكم من اول مره. كتحسوا بالتحسن، كتوقف عندكم السعال او الكحه وما كيبقاش يعني مثلا الاطفال ما كيبقاش داك الطفل كيكح بديك الطريقه الحاده، يعني كي كتعمليها ليه وكينعس ما كيبقاش يعاود يكح نهائيا. الطريقه كما غادي نوريكم فهي مجربه وطبيعيه والمكونات ديالها بسيطه جدا. اول مكون عندنا وهو زيت الزيتون، كناخذ كميه من زيت الزيتون. عندنا كذلك كميه من القرنفل، تقريبا ملعقه من القرنفل او المسمار باللغه العربيه واحده. عندنا ملعقه كمون، وعندنا ملعقه فيكس، كريم فيكس او دهان الفيكس موجود في الصيدليات او لا في شبه الصيدليه في البارافارماسي. وعندنا كذلك ملعقه من الفازلين. الطريقه باش غادي نعملوا هاد الوصفه هذه، كناخذوا اول حاجه هاد الحبوب نتاع القرنفل. جربوها البنات لهاد الوصفه للوليدات ديالكم، خصوصا في هاد الجو الشتاء دغيا الاطفال كيتصابوا بالكحه يعني بنزلات البرد. هاد الوصفه هذه غادي تهنيكم من استعمال الادويه. بسم الله. غادي نحاول انني نسحق هاد القرنفل جيدا بهاد الطريقه. يمكن لكم ايضا تطحنوه باش يعطي يعني الجهد ديالو. نشوف شي كاس اخر. هاد الوصفه راها ناجحه كما نجحات الحمد لله. الوصفه نتاع علاج اللوزتين اللي في الفيديو راه لاقات اعجاب العديد من الناس الحمد لله، والناس جربوها الوليدات ديالهم بعد ما كانوا كيعانيوا من يعني من التهاب اللوزتين وما كانوش كيلقاو نتيجه بالمضادات الحيويه. الحمد لله شحال من وحده كتدخل في التعليقات وكتشكرني على الوصفه. ان شاء الله حتى هاد الوصفه هذه غادي تعجبكم وغتهنيكم من المضادات الحيويه. باقي عندي شويه مازال ما تكسرش باش ما كسرناه مزيان باش ما عطانا المنفعه اكثر. القرنفل او المسمار فهو يعني معروف الفوائد العلاجيه الكثيره، ومنها علاج الالتهابات نزلات البرد اكثريه بهذه الطريقه هذه. الان غادي ناخذ هذا القرنفل. نتوما حاولوا يعني تطحنوه اكثر من هذا الشكل، طحنوه مزيان تيولي عندكم على شكل بودر. فهمتوا؟ غادي ناخذوه غنوضعوه في كاسرون. بسم الله. تقريبا ملعقه صغيره من القرنفل. غادي نوضع عليها ملعقه صغيره من الكمون بهذه الطريقه. نضيف لها كميه من زيت الزيتون كتفي بهذا القدر لانه عندي غير كميه بسيطه. غادي نوضعهم فوق النار يسخنوا شويه بهذه الطريقه فوق النار متوسطه. غادي نخلي الخليط ديالي يسخن
جيدا. خليه حتى تولي عندي الزيت صافي. هنا باش يطلق داك المزمار اولا القرنفل، يطلق المنافع ديالو. صافي كنكتفي بهذا القدر هذا. بعد ما سخنت عندنا الزيت، نعم واخا انا جايه. كيف ما شفتوا من بعد ما سخنت عندنا الزيت شنو كنديروا؟ كنمشيو مباشره يعني الفازلين اللي عندنا، ها هي كتشوفوها الفازلين. ها انا جايه. ها غادي نوضع عليها هذا الخليط كما هو بهذه الطريقه هذه. بسم الله الرحمن الرحيم. بهذه الطريقه كيف ما قلت لكم، نتوما حاولوا انكم تطحنوا يعني هذا القرنفل اولا المسمار تيولي عندكم على شكل بودر اولا على شكل بودره. غادي نضيف عليها الملعقه ديال الفيكس. الفيكس الرائحه ديالو نفاذه. بهذه الطريقه غادي نخلطوهم مزيان. ها انا جايه. كنعطيها تقلب ليا الخليط. المهم كنخلطوهم مزيان حتى كينسجموا. من بعد ما كنخلطوه كنخليو الخليط ديالنا حتى يجمد. ما حتى هو كيجمد و يعني الاعشاب كتكون عطات يعني المفعول ديالها، فهمتوا؟ يعني كيكون طلق داك القرنفل، طلق الجهد ديالو، وكذلك الكمون كيكونوا تفاعلوا ما بيناتهم. الطريقه ديال الاستعمال في الليل كناخذوا يعني باطن القدم ديال الطفل. لا تنوريكم كيفاش بالضبط، غير جيلات كما شفتوا بحال هاد الطريقه هذه. مثلا الطفل ديالي غادي نجيب هذا الخليط، بسم الله، كيكون على هذا الشكل. بسم الله كناخذو كنديروا ليه يعني باطن القدم ديالو بهذه الطريقه مع المساج. بهذه الطريقه كنحاولوا اننا نديروا مساج. صافي اسكت حتى صافي حتى كيتغلغل لينا يعني الكريم. كتشربوا لينا السق مزيان بهذه الطريقه. كما كتعرفوا في الطب الصيني اولا في العلاج الصيني، فكل منطقه من القدم فهي خاصه بعلاج مكان في الجسم، فهمتوا؟ يعني باطن القدم او باطن اليد كذلك فهو مقسم الاعضاء، يعني مختلف الاعضاء ديال الجسم، فهمتوا؟ فما تستهونوش بهذه الطريقه هذه، فهي طريقه علاجيه ناجحه 100%. هكا انا دابا نشرب يعني الكريم اللي درت شربته في الساق ديال باطن القدم ديال الطفل ديالي. من بعد غادي ناخذوا الجوارب وكتلبسوهم للطفل. هادشي بطبيعه الحال في الليل ماشي بالنهار، في الليل غيكون افضل. كتلبسوا للطفل الجوارب ديالو بهذه الطريقه. كديروا يعني باطن الساق بجوج هكا. صافي وكنوليو نلبسوه الجوارب ديالو بهذه الطريقه. ممكن انكم تستعملوا جوارب يعني جوارب تكون في لون غامق باش ما يفسدوش لكم بهذه الوصفه.
صافي. وكتغطيو الطفل ديالكم، كتغطيوه بالملايه اولا بالمنطه ديالو وكتنعسوه. تاكدوا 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 يا البنات انه من اول مره الطفل غادي يتوقف عن السعال ولا عن الكحه نهائيا، وفورا ان شاء الله ما غاديش تبقاو تحتاجوا لهذا الانتيبيوتيك. حاجه اخرى بالنسبه للناس اللي فيهم يعني الرواح اولا الزكام ولا الاطفال اللي كيجيهم انسداد في الانف وكتوحلوا معاهم ما كتعرفوش، كيتخنق داك الطفل وما كيقدرش يتنفس، العلاج ديالكم هو هذا، علاج فعال. اقسم بالله انني درتها للطفل ديالي كان جاه الزكام، هذا سليمان انا حفظته، كان جاه الرواح اولا الزكام وتسدوا ليه يعني منطقه التنفس، يعني الانف ديالو تسد ليه ما قدرش يتنفس نهائيا وكيتخنق ليه في الليل. شنو درت؟ خديت زيت الزيتون وضعتها في هاد القطاره نتاعها. الا كان عندكم شي دواء يعني شي قطاره نتاع العينين، كتاخذوا ديك القطاره كتغسلوها كتنظفوها كتحطوها في الثلاجه ديالكم، ضروري انكم كتحتاجوها. المهم اللي تصاب بالزكام اولا بانسداد الانف كتاخذوا زيت الزيتون وكتعمروها في هذه القطاره وكتوضعوها كتقطروها في داخل الانف، كتدخلوا هذه في داخل الانف بهذه الطريقه وكتعصروها، كتخليو داك الزيت كيدوز في دوك في داخل الانف، فهو يعني في البلاصه كيتحل الانف في البلاصه. وهذه الوصفه هذه صالحه للكبار للصغار وللرضع كذلك، فهمتوا؟ اي واحد فيكم تصاب بانسداد في الانف بسبب يعني البرد او بسبب الزكام او الرواح، فعملوا هذه الطريقه هذه، فهي فعاله جدا جدا جدا، غادي تشكروني عليها. جربوها البنات، هذه ما فيهاش بلاتي شويه عاد غادي تفتح ليه الانف، لا هذه في البلاصه في الفور، كيف كنقول لكم في البلاصه كي كتعملوها ليه كيتحل الانف وكيتنفس الطفل اولا الرضيع اولا يعني الشخص الكبير كيتنفس بسهوله وما كيبقاش يعاود يتسد ليه الانف ديالو. انا درتها غير مره واحده وكفاتني، نتوما الا عاودتوا احتاجتوها مره اخرى كتوليو كتستعملوها، فهمتوا؟ هذا هو الطريقه ديال العلاج. وحاجه اخرى من يتساليو غادي تاخذوا هذا الراس هذا مثلا باش ما تعاودوش تعديو الشخص اللي كان مثلا الطفل ملي كيكون فيه الرواح اول مره غادي ديريها ليه غادي تعمليها ليه المره الاولى وغادي تولي ملي غتسالي غادي تهزي هذا الراس هذا غادي تغسليه مزيان وتمسحيه بالخل اولا تغسليه بالخل باش ما يعاودش تعاودي تعدي عاوتاني بنفس البكتيريا، فهمتوا؟ وكتعاودي ترديها وتولي كتعاودي تقطريها ليه، وقت ما بتقطريها كتعقمي هذاك الراس باش ما كتوليش عاودي تدخلي ليه داك الميكروب ثاني الانف ديالو. فهمتوا البنات؟ كنتمنى ان الوصفاتين تاع اليوم يكونوا عجبوكم، تكونوا استفدتوا منهم يعني خصوصا في هذا الجو هذا البارد اللي كيكونوا كيكثروا فيه هذه الامراض وهذه نزلات البرد. الوصفات العلاجيه تاع اليوم راهم مفيدين جدا وسهلين، كنتمنى انكم تجربوهم لوليداتكم وان شاء الله غادي يعجبوكم. اترككم في رعايه الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.